ديريكتوم تونس العاصمة مهدية سردينيا. ما حكموناش، بعد مشينا من سردينيا لنابولي بياتزا غاليبالدي مرجلينا. عشت لقيت أصدقائي ثم في نابولي بياتزا غاليبالدي ومرجلينا وتورينو وسيسيليا وباولا فيرسا. تعلمت اللغة الإيطالية وتعلمت الخدمة ثم معاهم. تعلمت معاهم ثم كنت ندير نحاكم لافاش نيتواياج لي فواتور الماكينة. وتعلمت الإيطالية. E molto lavorare in Italia mobili, 8 anni gallerano lì di non conosci Algeria vicino Africa, non piace lavorare in Napoli. قعدت سافرت من إيطاليا من نابولي ميلانو لا غار دو ليون باريس جنيف. دخلت لسويسرا، قعدت 3 سنوات في سويسرا في جنيف بلاك وقت سون بابي. ما ديتش معايا اللورو، كما كانش وقت اللورو في هذيك الضربة 92. كانت الليرة إيطاليان وكان الفرون فرونسي وفرون سويس. ديت معايا 50 فرون فرونسي. 50 فرون فرونسي من ميلانو سافرت بها حتى لجنيف. كنت خلصت تران ولا؟ مازال حارق. علاه؟ حارق ما يحكمونيش، ما عنديش باسبور، سون باسبور. كانت باجاج تاع كابا، باجاج كبيره نتخبى فيها وطلعين يعقبوني يقولون ايو نوتي سوردي نوتي باسابورتي، ما عنديش دراهم، ما عنديش باسبور. بيجوزوني هما، جوزوني جزت من ميلانو لا غار دو ليون باري من 9 تاع الليل ركبت في التران، وصلت على 7 تاع الصباح لا غار دو ليون باري. حكمت التران، زدت حكمت التران اخرى لجنيف سويس فرونسي. وصلت لجنيف، عجبتني جنيف، قعدت في جنيف في جاردان انجليز لا رو دي بيرن كاروج. حبس من جنيف حكموني لا بوليس ايترونجي تاع جنيف سويس فرونسي، داوني لزوريك سويس المون. بدلت شونجيت كونطون، داوني لزوريك سويس المون. قعدت نخدم ثم في زوريك سويس المون. خدمت 2 زون وبعد روحت لالجيري. رحت لالجيري، ما مير قالت لي روح نزوجك، كنا احنا في الجزائر والجزائر منيحه والجزائر باهيه والجزائر نواره وقالوا لي تخدم الكواغط، روح للجزائر نخدموا الكواغط. كنت متزوج بأنا كاتارينا جريدينجر سويسريه. روحت للجزائر دومونديت الوالي اوتوريزاسيون عند الوالي بان نزوج بامراه اجنبيه. قالوا لي ما كانش اوتوريزاسيون، لازم دير دوموند لوزاره الداخليه. درت وزاره الداخليه وزاره الخارجيه، قالوا لي ما كانش دوموند. وليت تزوجت بجزائريه بنت بلادي من بومرشي. القوريه هذيك راحت على حالها. جات هنا بنعقدوا ودوموندو لنا لوتوريزاسيون عند وزاره الخارجيه، وطولت 6 شهور لوتوريزاسيون عند وزاره الخارجيه يعطونا لوتوريزاسيون بنزوج بوحده اجنبيه. ما حبوش يوافقوني. روحت هي صارت تبكي، روحت. ومن بعد وليت ما قالت لي زوج بنت بلادك جزائريه والجزائريه منيحه. كي تزوجت في الجزائر اكتشفت بني الجزائر الغربه في الجزائر، الغربه مش في سويسرا ولا في المانيا، الغربه في الجزائر. لخاطر انا لاج 18 في المانيا وفي سويسرا عندي مراه ودار وكرتوشة دولار. في الجزائر عندي جدودي 14 مدفونين في الجزائر، ما عنديش سكن، ما عنديش عمل، ما عنديش يد المساعده، ما كاين سوسيال، ما كانش مره سوسيال في الجزائر. ولي سوسيال في سويسرا اكتشفت بلي السوسيال قوي في سويسرا. وثر البلاد اللي تعطيك دراهم هذيك هي بلادك. وانا اكتشفت بلي بلادي ماهيش بلادي، انا اجنبي في الجزائر هذه. دوك نحس في روحي يعني بني مليحه الجزائر، تحسنت وطورت ولا فيها حقوق، ولات فيها حريه التعبير، وفيها الناس يسمعوك، وفيها من الناس يسمعوك، وفيها حكومه تسمعك. نستنى فين نتبع فيه بشويه برك بالانترنت بالفوضى سلميه كما نقولوا احنا. مسيره سلميه، الدوره ونخرج له هازلو طابلو هكذا كما تاع لي زونغلي. اعطيني سكن، اريد سكن اف 3، اريد سكن اف 3، اريد سكن اف 3. فهمتني؟ تعلمتها في سويسرا. عندهم يزيدوا لهم ان رابا في الخبز ولا ان رابا في الخبز، يكتبوا في الطابلوات ويديروا المظاهره سلميه. يبان المره هذه كتبت انا في الطابلو أو اريد سكن اف 3 او هذيك لي مانيير تاعي ممكن تشوفوها في اليوتيوب. زعما شغل او لاخاطر ما حد يسمع لا حياء لمن تنادي.
تحكي مع بنادم يفهمك، تقول له السلام عليكم يقول لك وعليكم السلام. في سويسرا انا فاش نحكي لك، في سويسرا لاج 18 طون عندي مرأة ودار وكرتوشة دولار. في الجزائر لاج 40 طون شنية طعم ما عندي سكن. جدودي 14 مدفونين في الجزائر ما عندي سكن، كل يوم نعيط تعطوني سكن. كش ما زدت دوسي دير الدوسي من 2012 وانت ندير الدوسي 12 سنة 12 سنة من 2000 وانا مدير الدوسي حتى 2012 بدون جدوى. واحد ما يعطوني غير الطعن منين يقول ليش تخرج لبنى سوسو فاطمة حياة عبد السلام بح ما يدي بح ليه. ولاد المجاهدين ما يديوش سكن، ظهرت فيها عنصرية. ولاد الحركة يديو، ولاد المجاهدين ما يديوش، وطايحين في ولاد المجاهدين ولاد المجاهدين ابناء الشهداء وكل ما عطاوهمش. انا اصحابي كانوا معايا انا ما عطاوهمش المجاهدين، فهمتني ولا لا؟ وما عطاوهمش ما عطاوهمش سكن. والناس برانيه منا وداو سكن. لا يجوز، ان عمر ينام ورب عمر لا ينام. صحيحه ولا لا؟ وشوف السوسيال في سويسرا ترقد يعطوك 250 فرون سويس حق ما رقدت، يجيبوك حقك في انفلوب. في الجزائر توقف تجي كونفوكاسيون عامين حبس. يا لطيف اعوذ بالله من غضب الله. كاين ولا ما كانش؟ ترقد يعطوك 250 فرون سويس حق ما رقدت. في الجزائر تخدم يعطوك مليار غرامه حق ما خدمت. يسابوطيو ظهرت الغربه في الجزائر مش الغربه في سويسرا. انا في سويسرا كانت اموري واضحه، انا كنت معناتها بلي تصرى بي هكا وطيح بي هكا في بلادي هكا، طيح بي هكا توصل للدرجه نقول هو اريد سكن افطر. الوالي ما يسمعنيش وشاف دايره ما يسمعنيش ويمدها للبنات ويمدها للناس برانيه. انا من الافضل قعدت في سويسرا خير. دوك راني نخمم بكيف نعاود نحرق لسويسرا، نعاود نرجع لنفس النقطه اللي كنت فيها، نقطه الجنه. سويسرا الجنه، سويسرا الجنه، جنة صح. وهذه هنا في الجزائر عذاب القبر، عذاب القبر. عذاب القبر. كاين ولا ما كانش؟ الانتخابات هذه نتمنى لكل الشباب الجزائري يعني كل مواطن جزائري يصنع وطنية بلاده في دماغه كما يقولوا دماغه. انا قال لي راسي روح مع بويحيى نروح مع بويحيى، قال لي روح مع بالخادم روح مع بالخادم، قال لي افلان بكري افلان. انا ننتخب افلان، انا حر. انا نهضر بيا بروحي، انا ما مش من حزب، انا حزب افلان من بكري. لاش ما عطاتنيش انا مع الافلان. عندي ما خير حزب وخلاص نكمل بيه. اللي عطاني ولا ما عطانيش الله يسهل. ان عمر ينام ورب عمر لا ينام. نطلب من كل الشباب الجزائري يذهب الى صندوق البريد الانتخابات، ينتخب الى صندوق الانتخابات، ينتخب بانتخابات حره ونزيهه وبكل حريه واطمئنانيه. وكل مواطن جزائري يصنع وطنية بلاده في دماغه كما يقول دماغه، كما صرح بها رئيس الجمهورية عبد العزيز بوتفليقة. أنا قال لهم أنا ما عندي مع حتى حزب، أنا مع حزب، أنا مع حزب الأفلان. وكل واحد مع حزب يروح ينتخب، واللي مش مع حزب ما ينتخبش، هو حر. هذا ما كان. وإن شاء الله تكون الانتخابات باهية وسليمة وتصدق في البلاد وتوفر لنا شروط شباب يعني كمواطن صالح وموهوب، يخرجوا مواطن صالح وموهوب يحبسوا الشباب تاعنا احنا منظتنا وتعاطي المخدرات وسرقة البورتابلات والنميمة والكسر والهدم، ويعطيهم حقهم ويزوجوهم يعطيهم السكن. مش سي با بيان. دوك واحد مولا 40 سنة فاقد الأمل يستنى في سكن، وواحد مولا 60 سنة يستنى في سكن، مولا 20 طون فاقد الأمل. تقولوا صباح الخير يقول لك تلقى مصا ينتهزه ديريكت تمر الزطله والمخدرات. فاقد الامل. مولا 40 سنه يحوس على سكن، مولا 60 سنه يحوس على سكن، مولا 20 سنه واش نديروا له؟ لا كل واحد يدي معاه ماكلته. واحد يدي معاه دقله، واحد يدي معاه شاميه، واحد يدي معاه كفتاجي، واحد يدي معاه ساندويتش، شاورما، واحد من تونس. والحرقه ب 500,000 تونسيه. وكي لحقنا كل واحد تفرقنا، كل واحد راح لميلانو، وواحد راح لطورينو، وواحد راح سيسيليا، وواحد راح باولا، وواحد انا خيرت نابولي. ثم صيفيه اصحابي ثم في نابولي جمال بوهده وياسين قنيفي وعز الدين بريرما والدالة ومراد والناس حارة حفرة. انتحار فيها الريسك شويه، انتحار فيها الريسك شويه. الخلعه من لابوليس والجدارميه لابوليس تاع شرطه السواحل تاع تونس اللي يحكمونا يدكونا في الحبس، ينحيونا الحرقه مريسكين عليها ب 500,000 دينار تونسي، كل واحد يمد 500,000. سا ديبون توصل ولا ما توصلش. وزيد الحوت والبحر الهايج
فيها شويه ريسك. احنا رحنا في المونفيتون اللي كان البحر منيح شويه، مرينا على 4 تاع الصباح، لحقنا 10 تاع الصباح، وفيها الريسك شويه، فيها ريسك كاين الناس اللي ماتت، كاين الناس اللي ماتت على جال اوروبا ماتت. احنا رحنا لاوروبا كرهنا من عذاب القبر، هنا عذاب الدنيا هذا في الجزائر، لي بومب، الفيس، الافافاس، الدنيا، المشاكل، الارهاب، هربنا عدنا كيف نعيشوا برك، ودوك الحمد لله انا هنا في الجزائر دوك نحوسوا كيف نسكنوا برك، كيف نرقدوا برك. على ساكن في الطروعه هذا ما نحوسوا بريمير ايطاج. ونحيوا الكونتور تاع التريسيتي تاع الماء، على خاطر راني مرض الكذب تاع الولات، نبقى لي نزيد نسلك كلام انا راني مطيح خلاص. تريتي 40 طون في عمري انا. ونشكر قناة النهار بكل احترامات قناة النهار اللي سمعتني، وجريدة النهار اللي سمعتني، وعوان تاعها والطاقم تاعها والمصور تاعها وليزانيماتور وليزاكتور وكل تو الموند والكاميرامان، ونشكرهم كل على هذا الفيديو اللي عملوه لي، وبارك الله فيك.